السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى الف خير. اليوم راني جبتكم recette نتاع كاطو ساهل وخفيف يوالم هذا الحمى اللي رانا فيه والصيف، لوليداتنا ولا لضيافنا، يجي بنين بزاف. مكونات جد بسيطة وتقطع عنا كمية كبيرة، وفي le goût تاعه بنين بزاف وساهل ساهل. في 5 minutes نوجدو ال plat تاعنا ونقسموه، تقطع عنا كمية كبيرة. Alors غادي نقسم هنا الحبة قدامكم باش تشوفوا كيفاش يجي. شغل ما يجي gâteau sec، ما يجي طري en même temps croustillant، يجينا vraiment روعه. Alors نحكمو ال récipient تاعنا، نديرو فيها 4 حبات تاع البيض. الا كان عندنا ال plat صغير نجمو نقسمو les ingrédients. 4 حبات بيض، ونزيدو عليها قرصة تاع ملح، voilà، ونزيدو مغرف كبيرة sucre vanillé. Alors كيما قلت لكم، اللي تبغي تقسم les ingrédients en deux تصغر ال plat. مغرف كبيرة نتاع sucre vanillé وكاس، هنا الكاس يرفد 220 مليلتر، نقصنا ربع تاعه نتاع السكر، ونخلطو غاية بال fouet sinon بال batteur. انا بخلط غير بال fouet. Alors 4 قرصة ملح، مغرف كبيرة نتاع sucre vanillé، وكاس قل ربع نتاع السكر، ونزيدو عليه كاس نتاع زيت. الكاس toujours هو اللي نعبرو به الاول، غير هو نعبرو به. نبقاو نزيدو بشوية ونخلطو. Voilà، ونخلطو غاية، surtout هنايا مع كي نديرو الزيت خاصنا نخلطو غاية ونزيد بشوية. Alors ونزيدو عليهم هنا اختياري، نبغو نزيدو chocolat à tartiner كيما اللي زدت انا 2 مغارف كبار، sinon 2 مغارف كبار نتاع confiture، اي نوع تاع confiture يكون عندك. انا هنايا الصغار يبغوا chocolat، c'est pour ça درت 2 مغارف chocolat à tartiner. Alors نجمو نديرو 2 مغارف confiture، pardon ال confiture يجينا به روعه. موالف نديره بال confiture، mais انا هنا على جال الصغار راني بدلت ودرته بالشوكولا، يجينا vraiment تاني بنين بزاف. ونخلطو غاية، ونزيدو هنايا 3 كيسان نتاع فرينه يكونوا مغربلين، 3 كيسان اللي عبرت بهم السكر والزيت مغربلين، و 2 sachets نتاع la levure chimique، 2 نتاع خميره كيميائية، sinon 2 مغارف نتاع خميره كيميائية، de préférence نديرو بال sachet، هذه تجي شابه. ونخلطو. Alors قلت لكم 3 كيسان نتاع فرينه مغربلين و 2 sachets تاع la levure chimique، خميره كيميائية فرفاره، حنا نقولها فرفاره كل واحد كيفاش يقولها. نخلطو، راكم تشوفوا الخليط تاعنا كيفاش يجي شوية ثقيل على تاع الكيك. Voilà، نحكمو ال plat تاعنا اللي فيه 30 على 40 سنتيمتر، 30 على 40. C'est pour ça قلت لكم اللي تبغي تقسم les ingrédients تصغر ال plat تاعها. نحطو هنايا في هذا ال plat، انا درت له papier cuisson، نجمو نديرو ندهنوه، mais papier cuisson خير، الا عندك papier cuisson ديريه خير، même دهنية غير بشوية دهان، ترشيه شوية فرينه وتفرغي الخليط تاعك، يجينا تاني روعه. راكو شفتوا المكونات جد بسيطة وغادي تقطع لنا كمية كبيرة. راكو شفتوا ال plat كبير وتكون 30 على 40 سنتيمتر، Alors غادي تقطع لنا كمية كبيرة، نقطعوا des carreaux صغار. هنا نكونوا شعلنا ال four تاعنا، نروحو نديروه في ال four نخلوه يطيب. هنا نروحو نوجدو ال glaçage تاعنا. انا درت هنايا شوكولا، درت 200 غرام تاع شوكولا، انا درت goût noisette، كل واحدة وكيفاش تبغي دير. Alors ذوبناها bain-marie وزدنا عليها 2 مغارف ونص نتاع الزيت. من بعد ما خرجنا الكاطو تاعنا، راكو شفتو راه طاب، دخلنا خدمة تاعنا سمناه طايب، راني قلبته كيما راكو تشوفوا، خليته برد، وجبت ال glaçage تاعي اللي كان داب اللي هو الشوكولا والزيت. هذا مكان اللي هي في 100 غرام تاع الشوكولا نديرو مغرف كبيرة نتاع زيت. Alors درت 200 غرام تاع الشوكولا حتى 250 كيما تبغوا، انا درت 200. كاين اللي يبغي طبقه كبيرة كشغل غليظة شوية تاع شوكولا، كاين اللي يبغيها normal. ودرت معاها شوية زيت كيما راكم تشوفوا، طليتها كاع من الفوقه. vraiment واحد الريحة راهي تشهي في الدار تاعه. هنا حكمت شوية chocolat noir، راني درت غير هكا خطوطه من الفوقه، غير زويغ ديكور. هنا ديكور اختياري، نجمو نديرو اللوز effilé، كاوكاو effilé، sinon نخلوها هكا simple. alors انا هنا قطعتها des carreaux صغار، نجمو تقطعوها مقرودات صغار ولا des carreaux كبار. انا قطعتهم شوية moyen، ما كبار بزاف ما صغار. هنا الشوكولا نخلوها من بعد ما نديرو glaçage، نخلوها تنشف شوية après عاد نجو ما ندخلوهاش في الفريجيدير، نخلوها غير تنشف après عاد نقسموها، parce que دخلناها في الفريجيدير تولي شغل تهرس لنا هذاك ال glaçage من الفوق، شغل يتشقق. انا هنا قلعت هذا le tour ورحت قطعتها des carreaux كيما غادي تشوفوا. alors راكو شفتوا، غادي نعاودكم les ingrédients تاعها. فيها برخف vite fait، 4 بيض، مغرف كبيرة نتاع sucre vanillé، قرصة ملح، كاس قدر ربع نتاع سكر، كاس نتاع زيت، 3 كيسان نتاع فرينه، وزوج deux sachets نتاع la levure chimique. alors وزوج مغارف كبار نتاع chocolat à tartiner، sinon نديرو confiture كيما قلت لكم، نعوضوها بال confiture. نديروها في ال plat تاعنا، نديروها طيب. après نوجدو glaçage اللي فيه chocolat normal، ندوبوها bain-marie ونزيدو لها شوية زيت ونديروها من الفوق، من الفوق زواق ديكور تاعها اختياري، ونخلوها تبرد شوية لطوني تنشف لنا شوية ال glaçage ما ينشفش كاع، ونبقاو نقسمو فيها كشغل فاش ما نديرو الخط الاول نعاودو نمسحو الخدمة تاعنا ونروحو باش الديكور تاع هذوك الكاطو تاعنا يجي شباب. وهنا اختياري كيما نبغوا نقسموه. voilà راني وريتكم كيفاش جا، يجينا vraiment روعه. alors نتمنى تعجبكم ال recette وتجربوها ان شاء الله، و à la prochaine، بسلامه.